غسان جلاش من دير الأحمر. لنا فقر 20 سنة مزرعة دخان، والدخان مرض من أمراض الدخان غيره. بنبلش من بالمشتل من بعد شي شهر بنزرعه، وبنرجع برا المشتل بناخده على السهل بنشكه وبنزرعه، وبنرجع بنجيبه بنقطفه برا القاطف من شمسه عندنا هميك على المنشر، ومن المنشر بنرجع نجيبه على الخايمة تيخمر، ومن الخايمة بنعلقه بالكراجات لأنه عندنا أرض حلوة وطيبة وأرض نظيفة، بيطلع موسمنا نظيف. شو الاهتمام اللي لازم تعمله للارض تيطلع دخان؟ بدنا نفلحها ونسودها وكذا وجه بدها فلاحة، وبنحط لها أسمدة. بدها رش؟ حسب إذا حسب السنين، في سنين بنرشها من المان. في موسم يعني في مثلا في اشياء بالطبيعه مثل الزيتون بيقولوا سنه سنه لا، وهي اللي هو بالدخان دائما زيت شيء في موسم او في كمان نفس الخبريه، لانه في هلا في السنه في كثير عالم عندها دخان، لانه اوقات بيجي الشتي تحت على المشي بيسقع، اوقات بيجي الجغفير بيروح بيقتلوا الدخان. طيب مين ما كان في يزرع دخان؟ مين ما كان كيف ما بس مش كل العالم عم تقدر ينجح مع الدخان. بدها رخصه او انا فيني اروح ازرعها تحت؟ بدها رخص لتسليم الدوله، بدنا رخصه. بدها رخصه. والدوله كيف تشتغل؟ بتشتغل على الكيلو بتشتغل على الكيلو؟ كل رخصه دخان بدها 320 كيلو نقدر نقدم عليها. وبعدين الدوله بس تشتري؟ بس الدوله بتوفي. طب 12 شهر شغل بتوفي معكم كمزارعين؟ ما هودي نصهم بياخذوها نص سوريين كمان. ما انا معي حدا، انا معي الشباب هون حد منا تيقدروا يشتغلوا بدهم بياخذوا النص. اوكي. ما بتوفي معك؟ ما بتوفي معي، ما هذا بنقول لك عدم شارع الدخان. احسن يشتريها من السوبر ماركت سيجاره خالصه، وفي يطلع لعندكم يشتري دخان وهو يلفه بيطلع زيت الطعم بيطلع زيت الشيء؟ لا، من هذا ما بينشرب عنا، بدهم ياخذوا الدوله تضبطوا وتهرموا وتخمروا هي تعلبوا وترجع تبيعوا يعني ما في واحد يشتري من عندك وهو يفرمهم؟ لا، ما حدا بيشتري. لا ما بتزبط. لا ما بتزبط. طب هلا انت قلت انه بجعفر الدخان بيجي كثير جعفير عليه، فبتضطروا كل سنه تغيروا وتزرعوا؟ بنغير الارض. شو بتزرع قبلها وبعدها؟ بنزرع قمح، بنزرع شعير عدس، فينا لانه الارض هيدي بالحبوب بتغير لها ارضها تقتل الجغفير عنا. طيب والبذر بيعطوك اياها كل سنه الدوله ولا انت؟ لا، نحن بنولدها منها هي بترجع بتزرعهم باي شهر؟ هلا بعد شي شهر الجاي بنزرع مشتل. طيب بتحط اسمده، بتحط زبل؟ بنحط سويد عربيه، لانه اذا كترنا من ديك الكيماوي ما بيزبط بيحرق. هيدا الدخان بضاي من سنه لسنه او بينتزع؟ لانه اذا خليته من سنتين ورا بعضه بيساوس، لازم دغري يروح. يعني هلا بس شهرين لازم نعمله ونكبسه ونوديه للدوله. الدوله بتاخذ بشهر معين او ساعه انت بتخلص؟ هلا بعد عيد راس السنه بتبلش تاخده، وبتاخذ من الكل؟ كل شيء معه رخص. بس قديش بتدفع بالكيلو؟ ادفع بالكيلو؟ قديش الدوله بتدفع بالكيلو؟ الناول اعطونا بالكيلو 10,000 السنه، بعد ما عرفنا قديش بيعطونا بالكيلو بهذا الغالة. قديش الدخان مارك مهم للبنان لدرجه مدرسه بكتاب التاريخ؟ لا، شيء كتير مهم، لانه هلا بغض النظر عن اذا بدك مساوئه للصحه، كتثبيت الناس بالضياع وكزراعه شغله كتير مهمه. يعني ان كان بمناطق مثل هون، ان كان حتى بجنوب لبنان وبالبقاع وهيك، فشغله مهمه لانه خلت الناس تشتغل تتعلق بأرضها وتصير موجوده. وغير هيدا هو اذا بدك مزيج منيح بين دولة تنظم قطاع وبين مزارعين يلتزموا بالنورمز وبس الدولة تبيع، فشغلة مهمة يعني. هلا هو المزارع ما راح يغتني بحياته للاسف، مزبوط. لانه من ايام زمان كانوا يبيعوا اياها كانوا يشتروا منها الكيلو ب 10 ل 12 الف ليره. اليوم مع غلاء المعيشه قد ما راح يغلوا، ما راح يغلوا فوق ال 50 او 60 الف، يعني ان شاء الله اكثر. راح يضل المزارع بيشتغل 12 شهر بالسنه وما بتوفي معه. طالما السعر باللبناني اكيد ما توفي معه. هلا معقوله يقدروا مثلا بما انه يمكن يتصدر يسعروا بالدولار، لانه شو ما يحكوا بالاخر مزارع كل شيء عم يدفع بالدولار، وهذا المشكل اللي كتير كبير عنا اياه. بيقولوا انه قبل كان اوقات يوصل كيلو الدخان اذا بدك تحطه على اللبناني على 19 دولار، يعني ب 15,000 على الايام القديمه. هيدا نحكي، هيدا نرجع على اشياء قديمه. تتذكر انت شايف شي دعايه مالبورو ايام زمان ساعه اللي كانت انه اليوم مش بس هيك، اول شيء كان سبورتيف اللي بدخن، كان رجال كتير سكسي اللي بدخن،
كان اللي بيدخن انه هو منيحه لإله، يعني ما بتدخن، هيك كانت من 60 70 كانوا سنه. يدخنوا بالطياره. كانوا يدخلوا بالطياره، والما بيدخن ممنوع يفتح تمه ويقول له سوري بنزعج، صح. مش عاجبك دخن مثلي. مظبوط. وكيف فجاه قلبت، ليش السيجاره بلشت؟ كانت الناس تفكر انه بتفيد. لانه بالاساس بامريكا اللاتينيه، يعني اذا بدك تاخذ تريبول اميرو انديان، يعني كانوا هن ياخذوا السيجاره او الوراق تبع الدخان كاشياء صحيه. هلا اول مره نحن تعرفنا على الدخان اذا بدك اوروبا واسيا وهيك لما كريستوف كولومبوس راح على امريكا تقريبا بال 1492 لحد ال 1500 وشيء. كان في سفير فرنسا ببرتغال عطى لكاترين دو ميديسيس يلي هي كانت ملكه، عطاها دخان لاولادها لوجع الراس، تخيل. لانه كانوا كتير عندهم ميجران، فلدرجه انه باوروبا وانتشر الدخان انه هو شيء كتير مهم لوجع الراس، وعنده اكثر من 500 فايده طبيه. ومش غلط، الدخان عنده هالفوائد لانه نيكوتين عنده هالفوائد. بس فوايد فيرسز مش منيح. طبعا الناس تقول عم يسوق دخان. لا، رح نقول هيدا هي بعلمنا الدخان، هاي الجمله الاساسيه بالطب. كل شيء حسب الدوز، يعني بتقول سي لا دوز كي في لو بوزون. الزعتر قد ايه بفيد؟ كترته بتصير سيئه. الدخان هو اذا بتاخذ مره مرتين ثلاثه تيزان او بتلف طرد سيجاره كرمال تف البلغم او هيك كيف كانوا يعملوا صفا. بس لما تصير تاخذها 5 مرات بالنهار، 20 مره بالنهار، او مثل الناس بعرفهم 3 شو بسمون جروس بالنهار، شو عرفنا، على فتره طويله بتصير عندك مشكله تبعيد. هلا مع كل المناقيش اللي انا باكله معقول يصير معي شيء؟ في كتير ناس بتقول ساعة بدخن سيجاره والله تبع المطار اطيب، او تبع استراليا اطيب، او تبع امريكا اطيب، او تبع لبنان. في ناس بتحبها ناس لا. بتعرف ليش؟ انا ما بعرف شيء عن دخان غير زراعته. أها. ما بدخن لأنه مثل السيجار، الدخان له عدة طرق: بالتنشيف، بالتشميس، وبعدين بالجمع بالاخر. نحن الدخان تبعنا بنحط برا بالشمس تنشيل منه اكثر من 90% من ميته. في بلدان بولعوا حدو نار، في بلدان بيحطوا عليه هواء سخن، في بلدان بيحطوه بيسكروا عليه. والله وبعدين ساعة نحن بنحطه هون مثل ما شايف، نحن هلا قاعدين بأوضة ريحتها كتير حلوه بيناتنا، يعني يمكن اولك دخلنا لنا شي علبه هلا بهالوقفه. بركي ما تخمر، انت عم تقول بيتخمروا. طيب ساعات ساعات بيتخمروا بهيدي الاوضه. هون مثلا برد شوي. بمحلات تانية ان كان بتينيسي بامريكا، او ان كان باوروبا، او كان على الطريقه الفرنسويه لبلوند وغيره، بيرجعوا بحمون على طريقتهم. فالدخان مثل ما شايفه هون، مثل كانه عم نحكي عن عنب، مثل كانه عم نحكي عن تفاح. كل بلد عنده اول شيء طعمته حسب الارض، وكيف بيهتموا بالدخان، تنشيف، تخمير، قبل ما يفوت على المعمل وينبرش، تعطي فرق بالطعمه. يعني ستيل كيف نبيض واخبار الشاي واخباره الويسكي واخباره زيتشيون. دخان زيت شيء مثل السيجار. الدولة بتعطيهم هذا الكيس يلي عليه QR كود، الرقم يمكن رقم الرخصة، إدارة حصر التبغ والتنباك. لازم يحطوه من بعد ما ينشفوه بهاي بالمكبس وبيشترون منهم. هاي ريحة الكشافة، ريحة الحرش. ها من بعد ما نشكه نقطفه من السهل ونشكه بالخيط، بنعلقه هان تنشمس وتيبيس، وبنرجع ننقله من هان بنحطه بالخيمة فوق بالمخمر، مخمر الدخان. بس نشيله عن المنشر، بنضبه على بعضه، بنحطه هون، بنحط له مي المخمر تيخمر تيلون يصير لونه اشقر. وبس نخلص منها بننزله نعلقه بالكراجات تحت بالمبنى. هاي الإبرة والخيط بيقولوا ميبر. ميبر واحدة ورا الثانية ورا الثالثة. دخان بيشيلوه أخضر، بينشفوه، بيشيلوا منه كل المي تقريبا، بيرجعوا بيردوه، بيخمروه، بيحطوا له مي تحته، بيرجع بيرطب، بيترطب شوي، بيتشقر يمكن على الطريقة الفرنسوية الأوروبية، وبعدين بيرجع هاي قبل، وبعدين بينفك وبينعطى للدولة. ايه مثل ما عملته تحت، بينسحب منه هذا الخيط وبنرجع. فعلا شي مرة حدا مثلا أخذ جرب، أو سمعت بحدا أخذ هيك شقف كتير كبيرة ولفهم عمل مثل السيجار. لازم تجرب. نجي لعندك سنة الجاي بالموسم ناخذنا كم ورقة خضراء. بأمرك. فكرة جيدة. فكر شو فينا نعمل شي تاني بهاي. الله يعطيكم العافية ورجعوا عنا بموسم الجاي تنفجيكم اياهم خضر. باي باي.